ها هما الحوله الاخوان، ها هما. تبارك الله، ما شاء الله، ولكن راه كاين الثمن، تبارك الله. ها هما خبض، ما عرفت شحال داير الاثمنه خبض هنايا. السلام عليكم، شحال السي الحاج هذا الخيط؟ هذا قال الحاج 90000. 90000، تبارك الله. 100 ولا 40، تبارك الله. تبارك لا، الله، مليح مليح. تبارك الله. لا، باينة باينه، تبارك الله، مليح، 90000، تبارك الله. ما خصهاش ندخل انايا لابس برجله بيضاء. تبارك الله، ما شاء الله، ها هما الخرخانه، راه كاين الخير تبارك الله، والثمن راه انا غادي كاين نتسناكم، الثمن. ما غاديش ندخل. وهذا حال 55 بجوج، هذا 56، تبارك الله. هذا 38. هذه 38، هذا الصغير هذا. جمع هاد جوج ديال. اش بان لك بدر؟ دخل دخل، نعطيوها شي مسكين. مليح. تبارك الله، زوينة كامل، عمري ما شفتيها، تبارك الله ما شاء الله. هاد الصغير 34 ياك، والاخر هذا 56. كاين 56، تبارك الله، هاد النهار واخا بدر 56 بزاف هي اللي كاين. ها هما تبارك الله، راه تقريبا الاغلبية فيهم 56، 60، كيداو 60 حتى 70 كاع، تبارك الله. اللي بغى يشري في هاد الايامات راه غيكون مزيان، احسن ليه من انه يوصل حتى يقرب العيد واللي تيشري بالثمن غالي. كاين خرفان، تبارك الله، راه كاين الخير. 40، هادي 37. 37. 37 كاين الثمن، ولكن واخا بدر، واخا اللي بغى يشري واخا بدر. وهذا بشحال؟ يشري من دابا. شوف راه تبارك الله مدورين بدرونو. باينة 40. ها؟ باينة، راه تنجيو للسوق وتنعرفوا. تبارك الله ما شاء الله خويا. شحال تخرب عليك؟ خلاص، تبارك الله. تعالى، تبارك الله. 90، 40. 90، تبارك الله خويا. اللي بغى يشري واخا بدر يشري في هاد الايامات اخويا، كاينه ولا ما كايناش؟ هبط هبط هبط، ما تجيش وجهه ما لا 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 لا، ما تخافش. لا لا، الوجه لا. اش يكون رباعي ياك؟ لا، ما كاينش ربع، كاين 72 الحليب. هذا يتني، تبارك الله. تبارك الله ما شاء الله. ما هي لا خروف الا خير. هذا من 6000 درهم الفوق واخا بدر ياك؟ 126. من 6000 درهم طازج، ولكن راه هاي تبارك الله ما شاء الله. السلام عليكم الاخوان، ان شاء الله يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم. انا صراحة واحد الفكرة خديتها في هذا السوق هذا، انه اللي بغى ياخذ شي حاولي على حساب العيد ان شاء الله من الاحسن ياخذ في هذه الوقيته هذه، حيت بانوا لي الحواله بداو كيطلعوا في الثمن، واش الثمن الكبيده تبارك الله، لان داك الشيء راه جا داك الشيء مزيان. وهذا السوق صراحة من احسن الاسواق اللي مشيت ليهم انايا، جيت مع الدراري اليوم، راه اول مرة نمشي لهذا السوق هذا وعجبني صراحة. وان شاء الله السيمانة الجاية كنقول غنجي ان شاء الله نضرب شي كبيده، علاش لا. ايوا دخلوا ان شاء الله تابوناو عندي وديروا شي commentaire زوين، والا كان شي سوق زوين ان شاء الله كنتمناو انكم تكتبوا لي في commentaire نمشيو، علاش لا، نشوفوا الاثمنه كي دايرين. يعني معكم انا نحط لكم كاع الجديد تاع الاثمنه تاع الحواله وكل شيء. يلا السلام عليكم.